كيف ما كتشوفوا هاد السيده غدير جوج ديال الاطباق رائعين وبساطين. كتشد لك فتاكواري كديرها في الزيت، بعد ما كتقلى كتهزها من الزيت، كدير بصله، كدير خيزو، كدير شويه د الفلفله، شويه ديال البطاطا، كدير فيهم شويه د مطيشه د الحك، كدير ليهم الماء، ابزار، الملحه، كتخليهم كيغلاو مزيان. من بعد كتضيف عليهم هذيك الكفته اللي سبق ليها وقلات في الزيت، كتخليهم كيتشحروا. كتشد واحد الاناء اخر كدير فيه بصله مطيشه، كتخليهم كيتشحروا، كتضيف عليهم السنطير. بعد ما كيتشحروا ليها مزيان كتضيف عليهم الملحه وشويه د الماء كيف ما كتشوفوا. كتخليهم كيغلاو مزيان مزيان. منين كيطيبوا كنحصلوا على واحد الاكله اللي لذيذه ما تشبعوش منها. كنصحكم تجربوها، راها رائعه.